Azul fellawen ayetma yessetma، ان شاء الله ما تنساوش ديما الحيوانات مساكن. Allez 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 allez، hop، رجعت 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 رجعت. Allez hop، allez. ان شاء الله ديما ما تنساوش الحيوانات مساكن، même النو تصب، même منا راهم الحيوانات مساكن ما يلقاوش واش ياكلوا. Voilà، allez، رجعت رجعت رجعت. Voilà، هيا كولي اتشتش. Voilà، تنجمو ديروا لهم حتى هكا حوايج des niches وانا جاي مساكن، ينجمو يدرقوا على النو ولا حاجه. Voilà، كيما هكذا. Voilà، عندكم اجر عند ربي premièrement. Voilà، voilà، ما تنساوش même الحمام، هاكم تشوفوا حتى سردوك جاي وياكل معاهم. Voilà، حنا الدوار نتاعنا معمر سرادك. Voilà، جاي ياكل معاهم. Voilà، hop. النواي ولات تصب. Voilà، الفراخ حتى هما مساكن. Voilà، allez، à tout à l'heure. ما تنساوش الحيوانات.